السلام عليكم خوتي وخواتاتي والاحباب ديالي، مرحبا بكم معايا في قناتي عالم حنان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا معايا الفيديو. اليوم ان شاء الله كتاب وغادي نكملوا هاد الجلابه هادي، غادي نكمل لها على القب لاني كملت لها الكمام، بقى ليا غير القب والجلال لتحت. صافي غادي نكملها ان شاء الله وندوز معكم المرحلة النهائية. دابا غادي نديروا الدرس في القب كما غتشوفوا معايا، غادي نديروا الدرس ديال 3. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون بان لكم مزيان، لان راه عييت من صوفات الكاميرا ومبغاش تصوب ليا. بسم الله على بركة الله. غنبدا معكم، غندير الدرس ديال 3. هانتوما كما كتشوفوا معايا، انا هنا الدرس درتو على 3 الوان، حيت الجلابه دايرها على 3 الوان. هانتوما بسم الله. شحال وانا باغا نكمل هاد الجلابه، شحال كنقول اليوم نكملها غدا نكملها، والله ما ساليت ليها وتلقى انا ما عنديش ديالها انني نكملها. هانتوما كما قلت لكم، نتمنى ان الفيديو يبان لكم مزيان، لان راه عييت من صوب فهاد الكاميرا، عييت نبقى نصوب فيها من هنا ومن هنا ومن هنا ما جاتش. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يبان لكم مزيان. هانتوما راه كنديرو 3 الدورات، 1 2 3. شفتو هنا كنديرو بحال هكا، كنجرو الخيط عندنا ونجرو هكا، شدو في هاد العين هادي اللي هنا، 1 2 3 بحال هكا. كنخشيو هنا 1 2، كنهبطو بها باش غنديرو 3 الدرس ديال 3 بحال هكا، 1 2 3، 1 1 2 3. هكا 2 3 باش كتجي واقفة. شفتوا؟ واحد جوج ثلاثة. شوفوا عرفتي شوفوا دابا غنخدم معكم هادي وانا راه غادي تلقايني باقا ما كملتهاش، يعني غندير معكم فيديوهات اخرين وتلقاوني باقا ما كملتهاش، لان العكز واحد العكز واحد العكز ما عرفتش منين جاني. كما كتشوفوا معايا دابا حنا وصلنا هنايا للنهاية ديال الفيديو ديالنا، نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر. بسلامه عليكم.